معنا اليوم الهاكر العالمي، القوة الضاربة في ال réseau اللي كيهدد قطع الويفي على الماروك من التليفون ديالو. سي الهاكر تفضل. اسمع يا حميدو، انا راني بيراتيت السيرفورات تاع الماريكان والمريخ، الماروك هادوما راني نقفل عليهم ال réseau بلمسه من عندي. قبل ما نكمل يا les hommes، دخلوا كامل ابونيوني في la page soccer رقم 15، راهم يسينياليو في هذوك العديان. هاكر عالمي عنده صفحة احتياطيه، هذه هي اللي كيقولوا لي اختراق ضارب. واش كتقطع ال réseau ولا كتقطع الخضرة في الكوزينه؟ قالوا لي بلي واحد السيد سميتو رغيب امين غير بضحكه ولعبه طير لك الصفحة المليونيه وبقيتي تبكي وتقول مشى لي رزقي. لا لا يا حميدو، هذاك ماشي piratage، هذاك غدر. هو استغلني كي كنت نضرب في الحريره وعطاني كود غدرني، mais راني جاوبته قلت له حتى لا رمضان وتشوف. هاد الساعة راني نوجد في les virus في الفريكو، غير صبر عليا. والناس في تيك توك يشوفوا الشاشة خضراء طالعه وهابطه كيحسب ليهم راك خدام مع ناسا، وانت راك غير داير فيديو من يوتيوب وطالق عليه الموسيقى الحزينة باش يجمعوا لك التكبيس والقلوبه. واش هذا هاكر ولا ساريكول؟ هادوك اكواد سرية يا حميدو، هذيك هي الماتريكس الجزائري اللي ما يفهمهاش الغيب تاعك. راني كنت راح نقطع الضوء على العالم كاع، بصح خفت على الفريجيدير تاعنا لا تخسر وتفسد لي الحريره، على بها حبست. اول هاكر في التاريخ كيهدد العالم وهو خايف على صفحة فيسبوك لا تطير ليا. الاخوان، اللي بغى يتعلم الاختراق بلاكا يمشي يشوف امين رغيب، واللي بغى الضحك والسينما يتبع هاد لاعبين. دخلوا شوفوا في la page ديالو احتياطيه رقم 100 قبل ما يبكي عاوتاني.